السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد. هنضغط على الثلاث نقاط ونضغط على تنزيل المجموعة. هنجد فيه مشكلة في عرض البيانات، وأنا هعرض لحضراتكم 3 طرق سريعة لحل هذه المشكلة. اختاروا منها الطريقة المناسبة. ورد من أحد مشاهدي القناة الكرام سؤال بيسأل عن كيفية تحميل البطاقات التعليمية من نوت بوك الإم، وأنا بإذن الله تعالى هأجيب عن هذا السؤال الآن. عندي هنا بطاقات تعليمية، هضغط عليها علشان نفتحها. هنضغط على الثلاث نقاط ونضغط على تنزيل المجموعة. الملف بينزل بصيغة CSV، فلو فتحناه بيكون بهذا الشكل غير مقروء. حتى لو غيرنا نوع الخط المستخدم ستبقى المشكلة موجودة أيضا. وأنا فيما يلي هعرض لحضراتكم 3 طرق لحل هذه المشكلة وجعل الملفات مقروءة باللغة العربية، وحضراتكم اختاروا من الطرق ال3 الطريقة المناسبة ليكم. ونبدأ بسم الله. الطريقة الأولى هنحل المشكلة عن طريق استخدام برنامج الإكسل. هنضغط على الملف، هنختار مصنف فارغ جديد، بعد كده أروح لتبويب بيانات واضغط على الحصول على البيانات من ملف من نص CSV. هروح للمكان اللي فيه الملف، هختار الملف واضغط على استيراد. يفتح لنا هذا الملف. تم استخدام الصيغة اللي يمكن من خلالها التعرف على اللغة العربية وحل المشكلة. بعد كده هختار تحويل البيانات. فتحت هذا الملف. كل البطاقات زي ما هو واضح قدام حضراتكم، طبعا هي هتكون على عمودين، العمود الأول فيه الأسئلة والعمود الثاني هيكون فيه الإجابات. بعد كده هأغلق هذا الملف واضغط على احتفاظ. فتحت البطاقات في ملف الإكسل. الآن أقدر أحفظه، هسميه البطاقات التعليمية واختار مكان حفظه وليكن التنزيلات واضغط على حفظ. وبكده هيكون عندنا ملفين، الملف الأساسي الأولاني اللي أنا نزلته من نوت بوك الإم، والملف الثاني اللي تم حل المشكلة من خلاله. الطريقة الثانية ان انا افتح الملف اللي نزلته من نوت بوك الام عن طريق المفكرة. هضغط بالناحية اليمين من الماوس على الملف واختار تحرير في المفكرة. هيفتح الملف. ممكن احدد الملف كله عن طريق كنترول A وكنترول C لنسخ هذه البيانات. بعدين اروح افتح ملف وورد هكتب فيه البطاقات التعليمية، هفتحه وهعمل كنترول في او لصق للبيانات اللي انا جبتها من المفكرة. نلاحظ ان السؤال والاجابة موجودين ورا بعض. طب انا عايزة اعملهم على عمودين، مفيش مشكلة بإذن الله. أولا نلاحظ إن في هنا زي الكومة أو الفاصلة بتفصل ما بين السؤال والإجابة. عشان أبدأ أحل المشكلة وأخلي الأسئلة في عمود والإجابة في عمود، هضغط كنترول A أحدد محتوى الملف كله، بعدين أروح لتبويب إدراج ومجموعة جدول واختار تحويل النص إلى جدول، ومن فصل النص عنده هختار غير ذلك واختار اللي هي الكومة اللي موجودة قدام حضراتكم، ودي ممكن أكتبها عن طريق تغييري للوحة المفاتيح للإنجليزي، وبعدين من مفتاح اللي هو الواو وأضغط علشان أختار هذه الكومة وأضغط على موافق. هجد إن البيانات أصبحت على عمودين، الأسئلة في عمود والإجابات في عمود آخر. الحل الثالث عن طريق جداول بيانات جوجل. روح للتطبيقات، اختار جداول البيانات، افتح بدء جدول بيانات جديد، ومن ملف اختار استيراد. لو كان موجود عندي على الدرايف اختاره من ماي درايف، او اني احمله من على جهازي. اعمل سحب وافلات للملف اللي نزلته من نوت بوك الام. بعد كده هضغط على استيراد البيانات. يفتح الملف على العمودين. علشان نخليه ناحية اليمين تعالوا للتنسيق، ومن الاتجاه اختاروا الورقة من اليمين الى اليسار، وتعالوا على الفاصل اللي موجود ما بين العمود الاول والتاني واضغطوا 2 كليك سريع علشان يتم توسيع الأعمدة بحيث ان انا اقدر اقرا السؤال والإجابة بسهولة. 3 طرق بسيطة جدا وسهلة جدا، حضراتكم اختاروا منها الطرق المناسبة ليكم. ولو عند حضراتكم اي مشكلة او تساؤل اخر اتركوها في التعليقات وان شاء الله اشرح لكم حلها. وفي النهاية بشكر حضراتكم، وإذا الفيديو أفادكم أتمنى تشتركوا في القناة وتضغطوا على الإعجاب بالفيديو وتتركوا تعليق عليه وتشاركوه مع زملائكم، وأشوفكم دوما على خير بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.